السلام عليكم أصدقاء. اليوم جيت باش نوريكم كيفاش تفتحوا compte في التيك توك ويكون فيه البيطا وفي المغرب بلا ما غادي تخدموا لا VPN ولا والو. بقاو معايا وتبعوا كل المراحل، الطريقة راها سهلة. غنمشيو لتحت، غادي نضغطوا على ال profil ديالنا، غادي يطلع لنا ال profil هكا. غنمشيو لهنايا الفوق فين كاين اسم ديال ال profil ديالي، غادي نضغطوا عليه. غنمشيو لهنا ajouter un compte. انتبهوا معايا، هنا لتحت كاينه le Maroc، هنا غادي نضغطوا على le Maroc. غادي يعطينا هنا بزاف ديال الدول، حنا غنمشيو لفرنسا، قلبوا على فرنسا، ها هي la France. من بعد هنا غادي نمشيو لهنا الفوق، غادي نتسجلوا بايميل. كناخذوا اي ايميل عندنا في التليفون ديالنا وغادي ندخلوه هنا. مثلا انا عندي واحد ال compte، شوف هذا، غنديروا له continuer. انا الطريقة غنديرها قدامكم، ما غاديش نقطع الفيديو، وفي الاخير غادي نلقاو ان ال compte تسجل ودخل في التيك توك بالبيطا ديالو وفي المغرب. مني ال mot de passe، فانا غادي نختار ال mot de passe لل compte ديالي الزياد، غادي نختارو هنا اي تاريخ وغادي نسجلوه، يعني يكون فايت 18 سنة. مثلا ناخدو حنا 2003، غنديرو suivant. هنا غنختارو اي اسم، مثلا نديرو اسيا. هنا دخلت ال compte ديالي، غادي نشوفو واش راه فيه البيطا ولا لا. نمشيو لهنا l'outil pour les créateurs، وها النتيجة قدامكم. فهنا ال version ديال البيطا ها هي باينة قدامكم. و travailler avec les artistes، هاد الجوج ما تيكونوش في les comptes اللي كيتكونوا مفتوحين من المغرب. هانتوما قدامكم، يعني ما دخلت لا VPN ولا والو، مجرد اننا حولنا موقع الجغرافي. كنتمنى الطريقة تكون واضحة. خدموا البنات وحتى الاولاد على الحسابات ديالكم وما تبقاوش في التفاهة، يعني ديروا المحتوى وربحوا من المحتويات ديالكم. كاين هنا اللي غادي يشكك في المصداقية ديال هاد الطريقة اللي درت ويقول انا يمكن نكون في فرنسا ولكن انا في المغرب. انا غادي نوريكم الدليل ان ال compte الاول اللي كنت فاتحاه راه فيه 11,000 والزايد، ولكن ما فيهش البيطه. انا غنوريكم قدامكم، غنمشيو لهنا. هذا هو ال compte اللي راني فاتحة، هانتوما فيه 11,200. هانتوما تشوفوا هنا غنمشيو les outils pour les créateurs، غتشوفوا هنا ما عنديش البيطه. شفتوا هذا ما فيهش البيطه. اما الحسابات الاخرى اللي فتحت فراهم فيهم البيطه. هذا هو اللي فتحت معكم جديد، هانتوما تشوفوا. هانتوما حداكم كاينه البيطه. اما في ال compte الاخر فراه ما فيهش البيطه، وهذا عاد حليته قدامكم جديد. فالبنات والولاد ما تخليوش واحد يضحك عليكم ويبيع لكم les comptes فيهم البيطه 200 درهم و 300 درهم، فصوبوه لراسكم. فالطريقه راها ساهله وواضحة.